السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في مطبخي لمسات زاهو. اليوم عندنا لي فوغوس بذوق الليمون. تفضلوا معايا تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم جيتكم بلي فوغوس. لي فوغوس سي ان غاتو فرونسي. بزاف الناس ما يعرفوش، بصح لي باتيسي يعرفوه. واش لازم له هاد لي فوغوس؟ لازم لهم لا بات فيوتي ولازم لهم انجينواز. لا انجينواز كلاسيك ديجا درتها معاكم. دخلوا القناه تشوفوها ان شاء الله. ولازم يكونوا لي ميم ميزور، درتهم في مول واحد. حندير درت هذه، درت لا جينواز فهذه طيبتها، ودوك نطيب لي دو فوي تاع لا بات فيوتي في لو ميم مول باش يخرجوا لي ميم ميزور. فوالا دوكا هذا نبيكيه مليح باش ما يطلعليش ونديرو يطيب. هذا منه ميلفاي، منه غاتو. دوك ان شاء الله كي يوجد تشوفوه كيفاش داير. هكذا لازم تبيكيوه مليح. اللي عندها هذه بيك بات دير بها، سينو غير بلا فورشيت، بالفرشيطه تقبيها مليح غير باش ما تطلعلكش. كي نديروها طيب تصفار نزيدو عليها سنيوه واحده اخرى باش ما تطلعلناش بزاف، ما نسحقوهاش طالعه. داكور، نتلاقاو من بعد ان شاء الله. نبداو نديرو لو غلاساج ميغوار تاع لي فوغوس. واش لازم له 100 غرام سكر، 100 غرام زبدة التوريق. لازم زبدة التوريق. عندنا كيلكو غوت تاع لو سيترون، ليكستري تاع السيترون. وعندنا 2 حبات بيض و20 غرام جيلاتين وشويه ما دافي باش نديرو لا ماس دو جيلاتين. دوكا واش نديرو؟ نسبقو في البيض، نديرو كلش على فوا، ونزيدو هاد الزبده والسكر. 100 غرام يساوي 4 مغارف تاع العشاء. وشويه كيلكو غوت تاع السيترون. ونديروه وباماغي بصح او كونتاكت كيما راكو تشوفوا. الماء راه واصل حتى للنص. نقعدوا نخلطوا بالفوي حتى هاد يندمجوا كامل هاد لي زانغريديون كاع يذوبوا وتولينا تتقال. كي تتقال نروحوا لا جيلاتين نديروا شويه ما دافي، نخلطوها ونخلوها تذوب، تولينا اون ماس. هاد لا ماس كي توجد لنا لا كريم نزيدو هاد لا ماس، نخلطوها مليح ونخلوها تبرد. كي تبرد نعاودو نولو ليها نشوفو كيفاش نديرو لها. كيما راكو تشوفوا راه داب كامل لي زانغريديون كامل دابو. البيض ما طابناش باسكو قعدنا غير نخلطو فيه واحد 6 دقائق 7 دقائق. دوكا نزيدو لا ماس دو جيلاتين، نديرو هاد لا ماس ونقعدو نحركو. تذوب كامل وبعد نطفو عليه ونصفوه ونخلوه يبرد باش نكلاسيو به من فوق لو غاتو. دوك نبداو المونتاج. وجدنا لا بات فيوتي طيبناها. لي دو فوي لازم يطيبوا هكذا، يطيبوا حموره بزاف باش الميل فاي هذا ولا لو غاتو تاعنا ما يدبالش ويقعد 2 جور 3 جور يقعد كروستيون. عندنا هاد لا جينواز وعندنا لا كريم او بور اللي خلطنا لها لا شونتيي. كنت درتها لكم ديجا في الفريزي، هذه وهذه. عاودوا ولوا لي فيديو تشوفوهم. وهذا لو غلاساج اللي درناه، لو غلاساج او سيترون. وعندنا الشوكولا هذا اللي نديكوريو بها من فوق. دوك نبداو نديرو لا كريم. قلت لكم هاد لو غاتو سي ان غاتو فرونسي، ما يديروهش بزاف. يديروه بصح لي باتيسيي يديروه كوم غاتو كيما راني ندير فيه انايا. دوك تشوفوا
تخافوش كي جات هكذا واقفه دوك تتسقم وتولي الله الله عليها. هكذا نزيدو لا جينواز، معليش تقطع هكذا معليش، هكذا فوالا. هكذا نزيدو لها لا كريم، دوكا نديرو لا تروازيام كوش ونعبزوها شويه. هكذا لازم تعبزوها شويه باش هكذايا لي كوش يشدوا بعضهم، وكي تقطعوها ما يبقاش يتحل. هذا الكاطو بزاف بنين، كاطو راقي، تقدروا ديروه في المناسبات، تقدري ديريه تضيفي به، تقدري تقطعيه دي ترونش ديريه ميلفوي في الدار للدراري. نبدا نطييه، نحيلو كامل هاد الزياده. بسم الله. لازم تخلوه يريح شويه، انا ما خليتوش بصح نتوما خلوه يريح شويه وما واحد نص ساعه حتى يشد روحو، باسكو راهو يلعب كي يكون جديد يكون يلعب. ديروه هكذا في الماء سخون ومسحوه، بعد جوزو. باش نقولكم هذا الكاطو دوكا تجربوه ما تندموش عليه، بزاف بزاف بنين، خير من الملفاي وحده. انا كنت نديرو في السونتر عندي، كنت كي نبدا نقطع فيه هكذايا لي ستاجير تاعي الله يذكرهم بالخير، انا نقطعو ما ياكلو تالمون بنين. واللي راهم يديروا لي ستاج في لي سونتر كامل يدخلوا لي فيديو تاعي ويشوفوني كيفاش نخدم، ان شاء الله نفيدهم ونعطيهم حاجه اللي تصلح لهم. توجور في الماء سخون وتمسحوه وتقطعوه به باش هكذا ما يتوسخلكمش لو كاطو تاعكم. انا كوشيير ندير تقطيعه شويه صعيبه. خلوه يريح شويه ونعاودو نولو.
قطعته شويه كبير باسكو انا يدي قلت لكم نقطع حبه كبيره، بصح نتوما تحبوا تصغروا صغروا كيف كيف، وساهل خلوه برك يريح شويه تقطعوه فاسيلمون. قلت لكم هذا شويه ساهل على الميلفاي باسكو علاش فيه جينواز لداخل هي تعاونكم في التقطاع. فوالا، والبنه ما نحكي لكمش. دوك نشوفوه ان شاء الله في صحن التقديم. هكذا كانت وصفة اليوم، وصفة لي فوغوس، عطيتها لكم بجميع اسرارها، نتمنى تجربوها. هكذا ما بقى لي غير نقول لكم ابونيو وبارطاجيو وبقاو على خير، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله.